معكم الشرفه، واش chewing-gum مزيان؟ هي الا بغيتي جواب صحي، مزيان للصحة ولكن اخلاقي بعض الحالات ماشي مزيان الواحد. المهم، جانب اخر، من الاحسن الواحد ما يمضغش المسكه في بعض الحالات. علاش مزيان؟ كيعاون في النقص ديال الوزن. علاش؟ والسبب واضح، انا نقول لك غادي تقول لي vrai والله العظيم، حيت الواحد ملي كيمضغ المسكه فمو كيكون مشغول بمضيغ المسكه وما كيمضغش ماكله واحدة اخرى. هذا السبب الاول. لقاو بانه المضيغ ديال المسكه كتجعل على انه الذاكرة كتزاد، وبزاف خرجوا ديال النظريات علاش، ولقاو بانه حيت الواحد ملي كيمضغ المسكه الدم كيكون كيطلع للدماغ اكثر من واحد ما كيمضغش المسكه، حيت كيحرك واحد les muscles سميتهم les masséters كيكونوا هنايا. ثانيا، الواحد ملي كيكون كيمضغ المسكه الفم كيفرز اللعاب، هذاك اللعاب فيه مواد ضد البكتيريات اللي كتجعل الفم يكون نقي، فهمتيني؟ لقاو بانه الناس اللي كيمضغوا المسكه التوتر ديالهم كيكون ناقص، يعني كيخرجوا داك التوتر اللي كيكون في المسكه. مزيان، كيعاون في الواحد ينقص من الكارو او لا يقطعو، فعوض ما يبغي يكمي، حيت واحد بليه de comportement، يعني ولف من بعد شي حاجة كيكمي، donc من بعد شي حاجة كيدير داك العملية ديال.